السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال وفي صحه جيده. ومرحبا بكم اليوم معايا فيديو جديد، فيديو على القناه. المهم اليوم اختاريت ندير لكم وصفتين بالنسبه يعني هذا موسم البرد والناس بزاف كيضربوهم البرد، وكاين الناس اللي ما تيقدرش معاهم الدواء، وكاينين الناس اللي ما كيبغوش الدواء بحالي انا ما تنحملش الدواء. المهم اليوم غندير لكم وصفتين لكم البنات. اليوم غندير لكم جوج وصفات يعني زوينين بزاف، ونتمنى انكم تستعملوهم وتديروهم، خصوصا الناس اللي ما كتبغيش الدواء. وهادو حسن يعني وصفات طبيعيه احسن بكثير من الدواء تنبراو به حاجه وتضرنا في حاجه اخرى. يعني الدواء يعني عامه ما مزيانش للصحه، يعني تتبري حاجه مثلا انت تاخذ الدواء يبري لك البرد ويضرك في بلاصه اخرى. من الاحسن الواحد يميل للحوايج الطبيعيه. غادي نخليكم مع الوصفه الاولى تكتشفوها، وبالنسبه للوصفه الثانيه غادي يكونوا بزاف ديال الناس يعرفوها، لحقاش الوصفه الثانيه يعني قديمه بزاف، كانوا جدودنا تيديروها وكانوا مواتنا تيعطيوها لنا من كنا صغار، واخا ما كنبغيوش ناخذوها، ولكن من بعد رجعنا على هضرتهم. المهم نكتشفوا الوصفه الاولى، يلا معايا نمشيو للكوزينه نكتشفوا الوصفه الاولى ومن بعد نديروا الوصفه الثانيه. خليكم معايا نمشيو فين. البنات نبداو على بركه الله. اول وصفه غادي نحتاجو فيها يعني مكونين فقط، غادي نزيدو عليهم الماء. الوصفه الاولى فيها البصل، يعني بصله حمراء، والعسل كما كتشوفوا معايا. العسل يعني هذا عندي انا ديال الليمون، عندكم هذاك اللي تيكون حار نيت 100%، يعني الحر الاخر يعني داك ديال الدغموس ولا هذا كان افضل. المهم ما عندكمش ديروا ديال الليمون حتى هو مزيان. وعندي بصله حمراء كما كتشوفوا معايا، يعني من الافضل تكون حمراء، يعني ما تاخذوش البيضاء، من الاحسن تكون حمراء. وتبارك الله يعني البصله الحمراء راه موجوده عندنا في المغرب. انا هذه عندي بصله بيو يعني جبل الكريم، هذه مزيانه. المهم غادي ندوزو لطريقه التحضير. المهم البنات غادي ندوزو دابا نقيو البصله ديالنا، غادي نقيوها يعني بشكل عادي. غادي نحيدو هذيك القشره يعني الفوقانيه، نحاولوا ما نحيدوش منها بزاف، يعني ديك القشره اللي تكون رقيقه. وصافي غادي نحكوها في الحكاكه. وانتم ممكن تطحنوها، يعني انا حكيت ما جبتش الطحانه، يعني ممكن تطحنوها ومن بعد تصفيوها. صافي انا تنقي فيها، غادي نطحنها، غادي نحكها عفوا في ديك الحكاكه رقيقه. هانتوما دابا تشوفوا معايا، دابا نوريكم يعني طريقه سهله. صافي يعني تنقيها، تنحيد ليها واحد الطرف كان فيها الداخل. غندوز نحكها في هاد الجهه رقيقه، يعني ملي تتحكوها بالغليظه ما تتكونش يعني تجيكم غليظه ما كتعطيش الماء ديالها. من الاحسن تحكوها في الحكاكه رقيقه بحال هكا في هاد الجهه هادي، وتتحك دغيا. بغيتو طحنوها يعني كنتو كتفضلوا طحنوها يعني ساهل تطحنوها، ديروها تقطعوها طراف وديروا عليها شويه د الماء وطحنوها باش تطحن لكم، ديروا شويه د الماء ومن بعد تصفيوها بداك الماء ديالها. يعني من بعد ما كتزيدوش الماء، ماشي بحالي انا غادي نحكها دابا وغادي نسخن شويه د الماء. المهم دابا تشوفوا الطريقه معايا. صافي غادي نستمر بالحكان، وفي نفس الوقت غادي نعطيكم يعني بعض منافع البصل. المهم البنات كما كنعرفوا كاملين تنعرفوا باللي البصل مصدر هام للفيتامينات والمعادن ومضادات الاكسده، وتساعد على تقويه جهاز المناعه وازاله السموم من الجسم. بالاضافه فيه مركبات يعني ديال الكبريت، وهي عباره عن مضادات حيويه قويه ومضادات الالتهابات اللي تجعلها مثاليه يعني في علاج الامراض الناجمه عن الفيروسات والبكتيريا، وفعالة كذلك في علاج السعال والبلغم. يعني كتعالج لينا وتجرب البنات قسما بالله، يعني تعالج السعال وفي نفس الوقت يعني البلغم ديك التناخ محاشاكم يعني، ولا الكحه من تتكون ناشفه، ولا الكحه الاخرى اللي يعني تينقي لك صدرك من ديك التناخه محاشاكم كيما تنقولوا. يعني بتجرب انايا ما تنقدرش على البصله، ولكن منين تنشربها يعني تنلقى عليها نتيجه. والزوج ديالي يعني تنديرها ليه ديما، هو راه يوميا دابا تيشرب البصله.
كيضربوا البرد كيما ضربوش، يعني ديما تيشرب البصله، ديما تنحكها ليه وتنشوف، يعني تنلاحظ في الاول ملي ما كانش تيشربها، يعني كان تيضربوا البرد وتياخذ الدواء وهادي، يعني تياخذ ديما الدواء حتى تيبرى. دابا لا، يعني تيشرب البصله يوميا، والا ضربوا البرد يعني شويه وتيبرى. يعني النهار الاول تيضربوا البرد مثلا تيبدا يكحب شويه ولا حاشاكم نيفو تيكون سايل، والغد لي تصبح بخير. المهم هنايا كيما شفتوني حكيتها، درت شويه ديال الماء، يعني ماء معدني درتو في هذيك فين غادي نسخن الماء. نتوما غادي طيبوا يعني الماء بالنسبه اللي في المغرب عندهم، يعني الماء ديال الروبيني طيبوا باش يتحيد منه داك الكالكير. كان ماء معدني كان احسن، يعني تسخنوا بحال هكا، تسخنوا شويه تشوفوا يعني شويه ما كتيرش. غادي نسخن داك الماء، وبين ما نبقى انا نعصر ديك البصله بالصفايه. صافي البنات راني شعلت على الماء يسخن، وانا غادي نبقى نعصر هاد البصله هادي غير بالمعلقه. هانتوما كتشوفوا معايا، هاد المعلقه راه غادي نبدلها لحقاش ما كتعصرش ليا مزيان، يعني ماشي ما قاصحاش. هانتوما تيهبط عاد داك الماء ديالها. صافي غادي نستمر حتى تنعصر داك الماء، حتى تنخرج الماء كاع اللي فيها، تيبقى داكشي ناشف ما تيبقاش فيه الماء. انا بغيت نبدل المعلقه لحقاش الاخرى ما كتعصرش ليا، يعني ما قاصحاش. جبت هذه اللي قاصحه كتعصر مزيان. صافي غادي نستمر بنفس الطريقه حتى تنعصر، وغادي نكب عليها، ندير عليها العسل والماء. صافي وداك الماء نيت تنسخنو باش حتى داك العسل تيذوب. كما كتعرفوا يعني من تيكون بارد الحال العسل تيجمد. صافي انا راه تنحاول انني نخرج كاع داك الماء اللي فيها، ما يبقاش يعني، باش تكون عندنا كميه شي شويه كثيره. وهاد البصله حاره البنات، يعني حاره بزاف. صافي راني عصرتها مزيان ومبقاش فيها الماء. دابا غادي نضيفو داك العسل. نتوما العسل تنديرو حتى باش ما بداك الحروريه ديال البصله ما تضرناش في المعده، يعني تسبب لينا في مشكل اخر اللي هو قرحه المعده ولا شي حاجه. يعني تنديرو العسل نحليو، يعني تنحيدو ديك الحراره ديال البصله، وفي نفس الوقت ما كتضرناش في المعده. صافي كنخلط حتى تيذوب داك العسل وتنشربوها. يعني من الافضل تشربوها بالليل، ولا قديتو يعني تشربوها بالنهار، يعني تشربوها جوج خطرات، يعني تشربوها بالنهار وبالليل كان احسن. ما قديتو تشربوها مره واحده بالليل. صافي هذا هو الخليط ديالنا، يعني واجد. وهذه هي الوصفه ديالنا، سهله ماهله وحسن، يعني احسن بكثير من الدواء. نتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا، يعني اكيد غادي تلقاو عليها نتيجه. وغادي نخلي لكم الوصفه الثانيه اللي حتى هي ديال الثوم، يعني الا بغيتو ديروهم في نفس الوقت، بغيتو ديروا وحده وحده. وبالنسبه للوصفه الثانيه البنات اللي هي الثوم، عباره عن الثوم والزيت. غادي ناخذ هنايا فصوصه ديال الثوم. وبالنسبه لكم نتوما، يعني انا راه خديتها واحد 3 من بعد، يعني جاتني كثيره، يعني نديرها البيان. هنا خديت الثوم تنقي من الاحسن حتى هو يكون الثوم الاحمر، يعني راه تيكون احسن، تيكون شويه مجهد على الاخر على الابيض. صافي كنقيو وتنقطعوه هكا عشوائيا، يعني نقطعو طروفه صغار باش حتى الدراري تياكلوا لنا ديك الثومه. يعني من انت تكون كبيره ما يبغوش ياخذوها. صافي تنقطعو هكا طروفه صغار وغنضيفوا عليها الزيت. المهم خليكم مع الطريقه باش هكذا تشوفوا، يعني طريقه كامله، طريقه سهله جدا. صافي تنقطعوا دوك الفصوصه كاملين
في الحقيقه انا راك حطيت 4 الفصوصه ولكن كبار هانتوما كما كتشوفوا معايا، يعني كل فص كبير تبارك الله. هنا درت شويه د الملحه باش تخلي الدراري الصغار مثلا ياخذوا لنا هاد الوصفه، وتا الملحه تعطي واحد لوغو زوين، يعني تقدري تاكليها بالنسبه حتى للناس اللي ما تيبغيوش الثومه. صافي درت شويه د الملحه راكم شفتوا يعني ما كثيراش باش ما تجيش مالحه ثاني. صافي غادي نقطع ديك الثومه ونضيف عليها الزيت ونديرها فوق البوطه، يعني ماشي تطيب ولا شي حاجه، لا تتسخن شي شويه. اصلا الزيت البلديه ما كنطيبوهاش، يعني تتسخن عا بحال كتشد فيها السخونيه شي شويه باش ديك الثومه تزيد تلقلينا في الزيت. تسخن شي شويه وتنحيدوها. دابا تشوفوا معايا يعني راه ما غاديش تكون طباخ ولا تنسخنها شي شويه، تنصهدها كما تنقولوا حنايا بالدارجه. و ودابا البنات ما حدنا تنقيو الثومه، يعني غادي نعطيكم شويه يعني واحد شويه ديال الفوائد ماشي بزاف، هما راه كثار ولكن غادي نعطيكم على القليل باختصار. الفوائد ديال الثوم مع الزيت. الثوم والزيت علاج قديم له خصائص مضادات حيويه، عند تناوله يمكنك من التخلص من شده السعال. تركيزه العالي من مضادات للالتهابات ومضادات الفيروسات يجعله فعال لتطهير المسالك التنفسية خلال نزلة البرد. وبالنسبة للبنات الواحد الخاصية عن الثوم والبصل، كل من الثوم والبصل غني بمادة تعرف باسم الأليسين التي تعطي آثار طبية جد قوية. يعني الثوم والبصلة فيهم مادة اللي هي سميتها الأليسين، ومفعولها الطبي يعني قوي جدا. هنا البنات سخنتها نتوما كما كتشوفوا معايا، يعني ما كتطبخش غير صهدتها شويه. غادي نديرها في داك الاناء يعني باش نغطيها، ومن بعد غادي نعطيها البنيه ديالي. نتوما غادي ديروها نتوما الكبار ولا حتى وليداتكم تعطيوها ليهم. وهذه هي الوصفه، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وبالاخص يعني تلقاو عليها مفعول، يعني تشافوا بها ان شاء الله باذن الله. صافي البنات هادو هما الوصفات ديالنا، يعني الوصفه الاولى اللي هي عباره عن بصل مع العسل والماء. وكاين واحد الدكتور يعني تينصح بهاد البصل معروف بالبصل والعسل، يعني في ماشي على السعال، يعني في جميع الامراض. والوصفه الثانيه اللي هي الثوم ديال جدودنا راه معروفه، وبالشفاء العاجل ان شاء الله.